أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في الحلقة الرابعة. النهاردة هنتعلم الفرق ما بين النانو و فيم. الاتنين دول برامج تكست اديتور على التيرمينال، مش زي ده. يعني ده هنا تكست برضو اديتور ولكن جرافيكال. طيب ماذا لو احنا ما عندناش الجرافيكال ده خالص ومحتاجين نشتغل على التيرمينال بس؟ فهنعمل ايه؟ طيب اوكي، قبل ما نشتغل على دول في حاجة مهمة عايز اوريها لكم برضو تاني، وهي ان احنا نفتح كده BVD. انا فين؟ انا في الهوم مانجارو. هوم مانجارو يعني هنا. طيب لو انا حبيت اعمل فايل هنا بس عن طريق الترمينال، بستخدم امر تاتش واقول له تيست مثلا. لو دوست انتر شايفين تيست هنا ظهر. تعالى نتأكد تاني نشوفه مع بعض. تيست هنا ظاهر. طيب اوكي، ازاي انا بجيب الحاجات دي كده اللي هي ديسكتوب دوكيومنتس والكلام ده كله؟ عن طريق امر اسمه ls. ls ده بيوريك كل حاجة خاصة بال المكان اللي انت فيه حاليا. طيب ايه هو ls ده؟ نعمل man ls ونشوف ايه هو ls. نكبر ده. اوكي، ls هو list directory contents. بيجيب لك كل حاجة في المكان عن المكان اللي انت فيه. نفتح تيرمينال تاني. اوكي تمام. نقول لو قلنا ls بس كده يطلع لك بالشكل ده. طيب لو احنا خدنا الاوبشن اللي هو a ده، فنقول ls minus a يطلع بالشكل ده. ال a طلعت لنا كل الفايلات اللي hidden، المستخبية. اي فايل في لينكس بيبدأ بنقطة بيبقى فايلات hidden كلها. زي ما احنا مثلا هنا مش شايفينهم، انا هنا هو في نفس المكان داونلود دوكيومنتس ومع ذلك مش شايف كل حاجة. اوكي طيب لو حبيت تستخدم اتنين اوبشنز مع بعض، يعني اصلا اللينكس شغال بالنظام ده، انك بتعمل الكوماند نقطة سالب وبعدين تعمل الاوبشنز اللي انت محتاجها. اوكي تمام. طيب لو انا محتاج كذا اوبشن عايز استخدمهم، مش هعمل بقى كده، هقول A ومثلا عايز اقول L. هي تنفع ولكن الصح بتاعها انك بتعمل ls ماينس مرة واحدة بس A و L. ايه ال L دي؟ تعال نشوفها كده مع بعض. L use a long listing format. بمعنى لو انا استخدمتها تاني هيطلع نفس الإجابة نفس النتيجة. تمام، يطلع نفس النتيجة. اوكي، هنا بال L دي بتوريني كل حاجة عن الدايركتوري. ناخد مثلا الديسكتوب ده على سبيل المثال. الديسكتوب ده هو دايركتوري. ايه دول؟ تعالوا بقى هنا نشرحها واحدة واحدة. اوكي، كل تلاتة من دول، اول تلاتة بيعبروا عن حاجة معينة، والتلاتة اللي بعدهم بيعبروا عن حاجة تانية، واللي بعدهم بيعبروا عن حاجة تالتة. طيب ايه هما بيعبروا عن ايه؟ اول تلاتة بيعبروا عن اليوزر، تاني تلاتة بيعبروا عن الجروب، وتالت تلاتة بيعبروا عن الاذر. يعني ايه الكلام ده؟ اليوزر اللي هو احنا مانجارو عنده الحق انه في الفايل اللي هو او الفولدر اللي هو ديسكتوب يعمل read يقراه، والW اللي هي write، والX اللي هي execution. اوكي تمام. لكل يوزر من دول جوه جروب، يعني كل يوزر جوه جروب، فالجروب كله ليه الحق انه يشوف الديسكتوب يعمل له execution بس ما يكتبش فيه حاجة، ممنوع. بالنسبة للأذر لأي حد تاني غير المانجارو غير اليوزر ده أو طبعا الروت، مش من حقه يكتب أي حاجة في الديسكتوب ده، ولكن حقه إنه يفتحه ويبص عليه يعمله ريد ويشوف جواه إيه. أوكي، أتمنى يكون الموضوع واضح. أوكي طيب أنا عايز أكتب، احنا زي ما احنا متفقين إنه احنا عملنا الفايل تيست. طيب أنا عايز أكتب جواه حاجات. هفتح نانو واكتب واختار التست وادوس انتر، فتحولي. فانا بقيت عندي اديتور
في التيرمينال نفسه. فانا ممكن اكتب هنا هالو لينكس، هالو مانجارو مثلا. طيب انا دلوقتي عايز اقفل العلامة دي، معناها شيفت، فانا هختار شيفت اكس، فبيقول لي عايز تعمل له سيف، اقول له ايوه، فيسيفه بنفس الاسم، فايل نيم تو رايت تيست، اسميه تيست واقول له انتر. طيب لما اجي اعمل اشوف هو جواه ايه، فافتحه تاني نانو تيست، جواه الحاجات اللي احنا كتبناها. طيب احنا دلوقتي شفناه عن طريق التيرمينال، تعالوا نبص عليه عن طريق الجرافيكال. هنا نفتح ده تيست ولقينا الحاجات اللي احنا كتبناها، هلو لينكس، هلو مانجارو. طيب ايه هو الفيم؟ الفيم ده هو برنامج زي النانو، ولكن احسن شوية في لغات البرمجة، لانه بيخليك يعني بيلون لك كل الحاجات ايه اللي جواه، زي الفاريبلز، كل حاجة بيلونها لك اكنك بتشتغل على انتليجي او اكليبس. اوكي، فمحتاجين ان الاول دلوقتي هنا عندي ان احنا ننزله اصلا باكمان سوري اس، اقول له فيم، حط الباسورد، لقاه، اقول له اوكي، احنا كده بننزله، تمام نزل. طيب نفتح بيه التست فايل. اوكي، طبعا في ناس كتيرة جدا بتخاف من فيم او ما بتحبش تتعامل معاه، لانه انت ما عندكش اي حاجة تحت هنا تقولك ازاي تقفل البرنامج او ازاي تعمل اي حاجة فيه، مش زي مثلا النانو. ففي ناس كتيرة بتفضل النانو عندها، ولكن شخصيا انا بحب فيم. طيب لما تيجي تكتب اي حاجة مش هيكتب، بيمسح ويعمل حاجات غريبة كده. طيب هو يعني مش متظبط. طيب اعمل ايه؟ دوس على حرف الاي في الكيبورد، فتحت هتلاقي مكتوب بدأت تبقى insert، فتروح هلو نرجعها تاني مظبوطة، نيجي هنا ونقول له هلو فيم. طب انا خلصت دلوقتي، عايز اسيف، اعمل ايه؟ دوس على اسكيب، هتلاقي insert اختفت، حط ايدك على الشيفت ودوس على الزد مرتين، قفل. شيفت وزد مرتين. طيب نشوف اللي احنا غيرناه اذا كان اتغير ولا لا. اهو هلو فيم، تمام اوكي. طيب هيفيدنا في ايه؟ هوريكم دلوقتي. خلينا نعمل فايل جديد نسميه تيست واحد، نعمل له HTML، اوكي، ونقول له انتر. نقول له انا عايز اعمل باراجراف، شايفين الالوان؟ تيست، هنا اقفل باراجراف ده، اوكي، واقول له عايز اعمل H1 واكتب اي حاجة، اقفل H1 وهكذا. شايفين عمل هنا الالوان اللي قلت عليها. طب نقفل تاني زي ما قلنا، شيفت و2 زد. اوكي، نيجي نفتح الكلام ده بالنانو تيست واحد، شايفين مفيش الوان خالص، الدنيا عادية جدا، الدنيا مش متظبطة. طيب عشان كده انا بحب الفيم اكتر، بس هي طبعا اذواق، فانت حر تشتغل باللي انت عايزه. انا بوريك كل الاوبشنز اللي عندك عشان تقدر تشتغل عليها. طيب كفاية كده النهاردة، نكمل الحلقة الجاية، اشوفكم الحلقة الجاية، مع السلامة.